السلام عليكم، مرحبا بكم. كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير خوتي خواتاتي فين ما كنتو، في المغرب ولا خارج المغرب، وخوتنا اشقائنا العرب في جميع انحاء الدول العالم. مرحبا والف مرحبا. خوكم ابو رغد كيرحب بكم في المنزل ديالو مع العائلة الصغيرة ديالو، وكيبلغوكم السلام ديالهم من ابتسام، من سيدي ادهام، من رغد، كلهم تيبلغوكم السلام ديالهم وتيباركوا لكم السنة السعيدة وكل عام وانتم بخير، وكذلك سنة الامازيغية اللي غتدخل علينا بالصحة والسلامة والخير وامطار الخير وبالصحه والسلامة. مرة اخرى اليوم جبت لكم واحد الفيديو زوين، مفاجاة ديال سنة 2025 بالنسبة للناس اللي كيعانيو من الشيب، عيالات ولا رجال، وخصوصا النساء. كاين شي عيالات كيجيهم الشيب في شي مناطق اللي كيكونوا باينين، يعني البنت ولا السيدة تيعقد هذاك الشيب، رغم ان الشيب راه ولا la mode دابا، ولاو بزاف ديال السيدات ولا البنات كيصبغوا الشعر ديالهم بصباغه بيضاء. المهم كلها والذوق ديالو، كاين اللي كيفضل الشعر ديالو ابيض، كاين اللي كتفضل الشعر ديالها احمر، كاين اللي صفر، كاين اللي كحل، كاين اللي زرق، كلها والذوق ديالو. والرجال كذلك، كاين اللي كينوض فيه الشيب شي بلايص كيتفرقع عليه، كما تنقولوا حنا بالدارجة العامية كيتفرقع عليه الشيب، مثلا يتفرقع له هنايا ولا هنايا ولا هنايا ولا في الخلف ديالو في اللور كيكون الشيب. وهذاك الشيب ملي تيخرج في الشعر ضريبات، هذاك تتكون ناقصه عندنا واحد المادة في الجسد ديالها اللي هي الاسم ديالها سميتها ابتسام، ميلانين. قالت لكم ابتسام سميتها الميلانين، ماشي الانسولين، ماشي البنسلين، لا، الميلانين واحد المادة كتكون ناقصه في الجسم ديالنا عند الرجال ولا عند النساء، وتيخرج داك الشيب كيتفرقع كما تنقولوا مرة اخرى كيتفرقع داك الشيب. وجبت لكم ليها. وبالنسبة لداك الشيب راه عادي، ماشي شي حاجة زعما، كاين اللي كيبغي يبان بعقله وشعر بعقله وكيخرج الشيب، ولكن كاين بنات صغارات كيخرج عندهم داك الشيب، ولا وليدات صغار مازال شباب نوارات وريضات كيخرج فيهم داك الشيب، كيأزم لهم الحياة ديالهم. جبت لكم اليوم الحل اللي هو واحد الطريقة نادرة نادرة بزاف بزاف بزاف، شي واحد الشخص اللي كنهضر عليها ولا جوج ديال الاشخاص اللي كنهضروا عليها، وجبتها لكم اليوم باش تستافدوا منها. ما هي طبية، ما هي الاعشاب، ما هي الطب البديل، ما هي والو. الحل نقول ولا مازال؟ غنقول دابا، ولكن قبل ما نقول لكم ما تنساوش ال like وال partage والتعاليق ديالكم، partage مع العائلات ديالكم، الاصدقاء ديالكم، الاقارب والجيران، كاع اللي شفتو عنده دوك التفرقعات في الراس ديال الشيب عند النساء بزاف. جبت لكم الحل اللي هو ساهل، ولكن عاونوا خوكم ابو رغد، عاونوا خوكم نور الدين، راه محتاج هاد القناة ديالو يطلعها باش ما كان. انا غادي معاها دقه دقه، ولا لا يخطى عليا الزوجة ديالي ابتسام حتى هي راه معاوناني مسكينه، هي اللي كتقوم بكل شيء. والكمال على الله وعليكم نتوما فيكم رجايا وحاطين عليها واحد الامل كبير. هاد القناة ديالي وديال ابتسام كوابا راه حاطين عليها واحد الامل ما تصوروش، رغم ان بلا ما نهضروا صافي الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ الحق، هادشي ما نقولو. الحل اللي جبت لكم اليوم هو هذا، فرشيطات، فرشيطات شفتوهم؟ ها هما فرشيطات، هادو راه ما تيخطاو حتى دار، ها نتوما ها ما تيخطاو حتى دار. الفرشيطات عادي، الطريقة اللي غادي تخدموا بها هي هادي. غتشوفوا البلاصة فين عندكم الشيب، مثلا عندكم هنا غادي ديرها تقريبا واحد مده 3 دقائق ولا 4 دقائق. شفتوا؟ غادي تشدوا مثلا عندكم هنا في النواظر بالنسبة للعيالات ولا البنات، كتخدموا البلايص اللي عندكم فيهم الشيب. عندكم هنا كتجيو لهاد البلاصة كديروا فيها الشيب حتى هي. هانتوما انا دابا عزيز عليا الحكان عزيز عليا الحكان تندير بجاج، راه غاد كضحك عليا. شفتوا؟ كديروا هكا وكتحسوا بواحد الراحة بصراحة الله. كتحسوا بواحد الراحه. واخا انا عندي واحد الشيبات، يلا بداو كيخرجوا واحد البريشات، يلا صغيورين صغيورين، ملي كنغفل شوية كنشوفهم تيبريو في المرايه. هانتوما شفتو، كديروا الطريقة هكا فين ما عندكم هذوك الطبيعات ديال الشيب. شتي، راه ما تقولوش زعما غيضركم، بالعكس كتحسوا بواحد الراحه، يا سلام. كضحكوا، واخا راه غاد سكتي، راه كندير فيديو. بصراحة انا راه كيقتلني هاد الحكان هذا، والله العظيم. عرفتي راه قالت لي ابتسام بركه، راه غتنعس. المهم هي راه مريحه، والله الا مريحه. والمشكلة ديك المادة اللي في الجسم ديالنا اللي سميتها ميلانين. الميلالين. ميلانين. الميلانين ما عندناش شي بديل ديالها انها زعما نوفروها في الجسد ديالنا ولا في الجسم ديالنا، ما كاينش البديل ديالها. اللهم الطريقه، وراه مجربه، ماشي كنتفلى عليكم، بصح راه مجربه، وكنتمنى تدوموا المدة ديال 15 يوم، 20 يوم، وتشوفوا داك الشيء كيمشي. بالعكس الدورة الدموية كتمشى، الدم كي circuler في هذوك المناطق، وزعما راه طريقه سهله. هانتوما اكثرية العيالات كما قلت لكم عندهم في النواظر هنا. كيفكروا بزاف. ابتسام شاده فيا. انا الا حكيت في القرفه هذا صافي راه مشيت نعس، سمحوا لي، راني مدخلكم لداري دابا وكندير قدامكم هذا الفيديو. ها انتم شفتوا، واللي عنده الفراش بزاف يعمر يدو. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم ان شاء الله، راه طريقه مجربه، ولا يحاشم الجميع، والله يشافي الجميع، وسنة سعيدة، سنة سعيدة مرة اخرى، تدخل علينا بالصحة والسلامة وطول العمر، والله يهدي لنا وليداتنا، والله يرحم امواتنا، والله يشافي مرضانا، والله يرحمنا كاملين. والسلام عليكم، الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.